السلام عليكم أحلى متتبعات، مرحبا بكم من جديد مع جديد صيف 2024. اليوم إن شاء الله كاين مجموعة من les ensembles والكسيوات الصيفية اللي دارجة هذا الصيف. نتمنى إن شاء الله تنال إعجابكم. غادي نشارككم القطع اللي متوفرة عندنا، واللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها وتواصل مع السيدة المكلفة في الخاص، وان شاء الله باذن الله توصلكم السلعة لعين المكان. بالنسبة نذكركم اي مدينة نتوما فيها راه التوصيل عندنا بالمجان لجميع المدن المغربية. وبالنسبة les tailles راه كاين في هاد l'ensemble اللي شاركتكم دابا فيه L وال XL وال double XL. بالنسبة للثمن ديال هاد l'ensemble كيبقى ب 230 درهم، كيتكون من ثلاثة ديال القطع، من الشال، عفوا اربعة القطع، الشال والقميجه ديال الفوق وال donnet اللي كنلبسوه لتحت والسروال. هانتوما كتشوفوا اربعة ديال القطع. بالنسبة للالوان هانتوما كتشوفوا فيه الوان زوينة بزاف صيفية، كاين ال noir، كاين ال ciel، كاين ال vert، كاين ال pistache، كاين ال marron، كذلك كاين الابيض، وكاين الموف او الازرق، الموف او الازرق اللي كيكون شوية foncé. هانتوما كتشوفوا الالوان اللي كاينه، اللي عجبتها شي حاجة تسكرينيها مرحبا بكم والف مرحبا. نتمنى هاد القطع اللي شاركتكم اليوم تنال اعجابكم. وبالنسبة لرقم السيدة المكلفه بالتوصيل راه غادي نخلي لكم صندوق الوصف. بالنسبة للعدد ديال هاد ال série راه موجود، يعني كافي. اللي بغات الجملة راه كاين الثمن ديال الجملة بوحدو، واللي بغات الفردي راه كاين زعما الثمن ديال الفردي بوحدو. راه هاد الكمية من هاد l'ensemble الكمية كبيرة ومتوفره. بالنسبة للناس اللي كيبغيو الجملة اللي كيعاودوا يبيعوا ويشريو مرحبا بكم، راه الثمن ديالكم كيكون خاص بطبيعة الحال، كيكون ناقص شوية.